غرب مطيو الشمالي، شمال غرب القصيم، اليوم الأربعاء 17 ابريل 2019. اخوكم ابو تميم النميسي. ما شاء الله تبارك الرحمن. الارض بردي والشعبان تمشي والشغاية الكبار يمشن. ما شاء الله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. غرب مطيو الشمالي، شمال غرب القصيم. اللهم لك الحمد، اللهم صيب النافع. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد.